دابا غادي نشوفو لا تيغ كلاسيك دي كريستال هارمونيك، و بالخصوص نشوفو لي فيبراسيون فواحد الانشاء اللي هي لينيك اولا مونو اتوميك. Donc nous supposons qu'une onde élastique de vecteur d'onde K se propage dans une direction telle que les polarisations en soient purement longitudinales ou transversales. Donc عندي جوج ديال لي ديبلاسمون بيان سور ماشي لا فيريتي هادي، مي غادي نعتبروا بانها هي اللي قريبه من لا فيريتي، حيت نورمالمون الا خديتي لا فيبراسيون ديال اتوم، لاتوم راه ما كديرش يا اما هكا يا اما كتطلع هكا او لا تمشي هكا، تبقى تمشي هكا وتجي. لا رياليتي هي ان لاتوم الا خديتي اي اتوم نورمالمون راه كدير واحد الموفمون اللي هو بحال اللي قلتي اليبتيك، يعني كتبقى تدور بحال هكا، يعني فيها هذا زائد هذا. اوكي، مي حنا غادي نعتبروا بان يا اما لاتوم فاش توصل لا لوند يا اما غادي دير اب داون، يا اما تمشي للجنب واليسار اليمين. دونك هادو هما جوج ديال الاحتمالات. دونك هادي كتسمى حتى لوند ترانسفيرسال او لا لوند لونجيتودينال اون سيبوزون هادي هي لا ديريكسيون ديال لوند، يعني كاركتيريزي بواحد فيكتور دوند اللي هي كا. دونك هادي هي الحاله اللي عندي. دونك كنعرفوا ديفينينا الديبلاسمون اللي هو يو اس. دونك في هاد الحاله هادي هنايا كما كتشوفوا يا اما كتطلع الفوق لاتوم او لا كتمشي وتجي على البوزيسيون ديالك، يعني كتمشي اليمين ولا اليسار. ندوز دابا كنديرو نجبدو لا ريلاسيون ديال ديسبيرسيون ديال هاد لاتوم هادي. بيان سور البوين دو ديبار هي كنكتب لا فورس، كنعرفو بان لا فورس على لاتوم هي دو تيب اللي هي ديال لوسيلاتور هارمونيك، يعني كتكتب على شكل كا اكس. هنايا بويسك عندي بزاف ديال لي زاتوم، دونك نعرفو نورمالمون الا كان عندي اوسيلاتور هارمونيك كنفسردو. دونك كنفسردو بان هاد لي زاتوم مثلا بيناتهم واحد بحال واحد الاوسيلاتور ما بين هادي وهادي، هادي وهادي وانت غادي. دونك لا فورس تكون كتكتب على هاد الشكل كا نورمالمون دلتا اكس. بلا اعتبرت هادي مثلا هي لاتوم سونطرال، دونك هادي لوريجين ديالي. يمكن نكتب لا فورس هي لا سوم ديال تو لي كا، هما شنو نسموها كا بي ديفيرون دو اس. دونك بي ديفيرون دو اس، بي ديفيرون دو اس سي اس يو ان او لا اي بي بلس اس ناقص يو اس. دونك هادي لا فورس ابويي سور لاتوم اس، اولا ناخدو بالموديل ديالها. دونك يو اس بلس بي ناقص يو اس. دونك سي بي هي لا كونستانت دو رابيل كيما قلت لكم، هي اللي كتلعب الدور ديال كا. دونك نكملو على هادشي. دونك كيما قلت لكم لا فورس كتكتب على هاد الشكل. هنايا كنعتبروا بان لاتوم اللي اون كونسيديراسيون هي لاتوم اس، مثلا كيما شفتو هنايا في الاول هادي اللي ندير لها لا لوا د نيوتن. دونك هاد لاتوم اس قدامها من لهنا عندي تو لي زاتوم، دونك كنسيبوزي اوتوماتيكمون بان هاد لاتوم اللي هي اس، مثلا هادي لاتوم اس ديالي، لي زانتيراكسيون راه كاينين حتى مع هادي اللي بعيده، حتى هادي راه عندها واحد لانتيراكسيون مع هادي عندها واحد لانتيراكسيون مع هادي، يعني تو لي زوتر اتوم كي اجيو على هاد اس هذا. على درت انا لا سوم سير تو لي بي ديفيرون دو اس، يعني كنسيبوزي من بعد غادي نشوفوا لابروكسيماسيون اللي كتقول لي بان هاد لي زانتيراكسيون او هاد لو روسور اللي كيجمع هاد لاتوم مثلا بعيد على هادي كتكون نيجليجابل، يعني يمكن لي نيجليجيا. هذيك الساعه كناخذ غير لي بروش فوازان. دونك بيان سور غادي نرجعوا غادي نديروا لوا دو نيوتن. دونك لوا دو نيوتن شنو كيقول لي على واحد لا فونكسيون، الدوزيام لوا دو نيوتن شنو كيقول لي على واحد الموفمون ديال واحد لاتوم اس شحال كيساوي يو اس هي الديبلاسمون ديالها. اوكي، دونك الديبلاسمون هو او ام، دونك يمكن لي ندير ام دي او كاري او ام سور دي تي كاري كتساوي لا فورس او لا سوم دي فورس. دونك يمكن لي نلقى هاد الا درت هاد لي دو زيكواسيون يمكن لي نلقى هاد لا ريلاسيون اللي هي جينيرال. اوكي، دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا ريلاسيون هادي.
دونك هذيك ايش اون ايكواسيون ديفيرونسيال، خصني باش نحلها خصني نعطيها بعدا اون فورم اليو اس بلس بي. ما يمكنليش نحلها ولا ما عرفتش ديجا لا فورم ديال لوند اللي كتبروباغا في السوليد. دونك كنسيبوزيو بار ديفو كو لوند qui se propage راها une onde plane monochromatique d'amplitude I0، يعني كتكتب على شكل اكسبونونسيال اي اس كا اي اوميغا تي. هذا كا هي ديك كا اخ دونك ناقص اي اوميغا تي. دونك هذه هي لا بارتي سباسيال. كنلاحظوا بان عندهم نفس لا بارتي سباسيال طومبوريل اي اوميغا تي، مي لا بارتي سباسيال هي اللي مبدله. علاش؟ حيت اللوكاليزاسيون ديال لاتوم اس ماشي بحال اللوكاليزاسيون ديال اس بلس بي. دونك الا كانت هذه في ا، الا كانت لاتوم اس، الا كانت هاد لاتوم اس مثلا جايه لي في اس ا، اوكي. دونك الا بخيت واحد لاتوم هنايا بي، شحال تكون مثلا اعتبرت انا شي ريفيرونس خدوه هنايا، شي ريفيرونس خديتو هنا ومن هنا لهنا هي اس ا، اس فوا البارامتر دوميل ا. الا بغيت من هنا لهنا البي شنو تكون هي اس زائد بي ا. دونك هذه هي لا ديستونس ما بين لوريجين حتى لهاد بي هادي، اوكي. دونك هذه هي لا فورم ديال لوند. دونك هاد لا فورم كنحطوها نيشان حيت كنعتبروا ديجا لوند ايت اون اوند بلان monochromatique bien sûr حيت عندي un seul couleur ولا une seule pulsation pulsation oui. On remplace l'expression donc غادي remplacer هاد l'expression هادي 4 في ليكواسيون ديال نيوتن في هذيك الديريفي ام دي كاري وغنشوف شنو تعطيني. دونك كتلاحظوا تعطيني دونك نعرف واش نديمونطري عليها. دونك شنو قلنا ام، نصغروا شويه الدري، قلنا ام دي او كاري ديال يو اس سيغ دي تي كاري كتساوي سي اس يو اس بلس بي ناقص يو اس، اوكي. لا سوم سيغ تو لي بي ديفيرون دو اس. الا سيبوزينا كيما قلت لكم بان يو اس كتكتب على شكل اي زيرو اكسبونونسيال اي اس كا ناقص اي اوميغا تي. دونك الا درت الديريفي ديال هادي بروميير ديريفي شنو غتعطيني اي زيرو فوا غتخرج لي واحد موان اي اوميغا. دونك موان اي اوميغا هي اللي تخرج لي وتبقى لي نفس اكسبونونسيال اي اس كا ناقص اوميغا تي اي. وإلا زدت لا ديريفي سكوند شنو تجيني اي زيرو وتخرج لي واحد موان اي اوميغا واحده اخرى. دونك تخرج لي واحد موان اي اوميغا، دونك تجيني موان اي اوميغا او كاري اكسبونونسيال اي اس كا ناقص اي اوميغا تي. دونك هذه هي موان اوميغا كاري في يو اس نيت، ياك، حيت يو زيرو اكسبونونسيال هداكشي هي يو اس. دونك هنا لقيت الترم الاول وهنا عاوتاني نعوض هاد القيمه هادي ونعوض هادي بالقيمه ديالها. دونك شنو غادي تجيني اون فان كونط؟ تجيني موان m oméga carré us est égal à la somme de p différent de s cs. قلنا الاخر هي u0 exponentielle i s plus p a k زائد اي ولا ناقص اي اوميغا تي. دونك هاد الناقص ولا موان ماشي مشكل، دونك نديرو ناقص اي اوميغا تي ها ناقص u0 exponentielle is k a ناقص i اوميغا تي. وهنايا نخليو هاديك يو اس. دونك نخليو هاد فين هو لا سوري هاهي. دونك نخليو هنايا نكبر هادشي. دونك نخليو هادي ب اي زيرو باش نختزلو بهاديك اي زيرو. دونك نخلي اي زيرو، دونك تجيني موان اي زيرو اكسبونونسيال اي اس كا ا موان اي اوميغا تي. دونك شنو كتلاحظوا هاد الاي زيرو اكسبونونسيال موان اي اوميغا تي، حيت يمكن لينا نفرق الاكسبونونسيال. دونك كتختزل لي واحد اكسبونونسيال موان اي اوميغا تي وعندي حتى هنايا المرض، عندي حتى هنايا وعندي حتى هنا واحد الاكسبونونسيال موان اي اوميغا تي واحد الاي زيرو هنا تمشي. دونك شنو غتبقى لي؟
تبقى لي اون فان دو كونت موان اي اوميغا كاري. نخليها حتى من بعد. دونك اي اس كا est égal à la somme de P différent de S CS exponentielle. هنا غادي نفرق IS KA exponentielle I P AK ناقص exponentielle I S KA. دونك نحاول نعمل بهاد exponentielle I S KA اللي عندي هنا حتى هي تختزل، ها هي بانت لكم هنايا. زيد شنو غتبقى لي؟ moins m oméga carré est égal la somme sur tous les p différents de s cs exponentielle ديال i p a k ناقص واحد. دونك هذه هي الريزولتا التالية. اوكي دونك نرجعو الاخر ديالنا فين هو الفيديو. دونك نطيحو بهادي. دونك اوميغا كاري هنا غادي نقلبو الموان. دونك ما عندك الحق تقلب الموان هنايا. دونك يمكن لك تدخل هاد الموان هادي وتكتب غير اوميغا كاري هي 1 sur m la somme sur cs 1 moins exponentielle i p a k. اوكي دونك هادي شنو قلت لكم؟ هادي هي اوميغا اون فونكسيون دو كا. هادي هي لا غولاسيون اللي كتسمى لا غولاسيون دو ديسبيرسيون. دونك نلقاو هذه هي الريزولتا التاليه. دونك هنا عندي كنلاحظوا بان كنعرفوا بان في اون شين اتوميك عندي واحد السيمتري اللي هي سي بي كتساوي سي ناقص بي. هذه معروفه، يعني هاد لا سوم سور بي راه فيها جوج ديال لي سوم، فيها لي بي بوزيتيف و لي بي نيجاتيف. و بويسك لي بي بوزيتيف كتساوي يعني لانتراكسيون ما بين لي بي بوزيتيف بحال سيمتريك. مثلا الا خديتي مثلا واحد لاطوم سونطرال، هنا عندك مثلا دوز انتراكسيون، هنا عندك الا كانت من هنا لهنا هي مثلا هذه ناقص بي لاطوم ناقص، يعني هنا عندك سي ناقص بي وهنا عندك مثلا سي بي. واش هاد لانتراكسيون ما بين هادي وهادي واش بحال هادي ولا ماشي بحال؟ بيان سور بحال. دونك يمكن لي نزيد بان سي بي هي سي موان بي. دونك غادي نرجعوا لهنا. هنا لا سوم سور تو لي بي ديفيرون دو اس قلنا يمكن لي نفرقهم هي بي بوزيتيف بلس لي بي نيجاتيف. و بويسك لي دو بحال يمكن لي نجمعهم. غير خصني نعوض هنا، ما تنساوش بان هنا خصك تعوض موان بي. دونك انا نرجع نكملها. دونك شنو قلنا؟ لا سوم سور تو لي بي ديفيرون دو اس يمكن لي نكتبها هي سوم سور تو لي بي مثلا سوبيريور ا اس او لا سوبيريور ا زيرو. إلا اعتبرت اس هي الزيرو يعني لاطوم سونطرال هي زيرو، دونك يمكن لي نكتب بي سوبيريور ا اس بي انفيريور ا اس. ياك نفترض بان لاطوم سونطرال هي الزيرو، يعني اس ايكال زيرو. دونك يمكن لي نكتب بان لا سوم سور تو لي بي سوبيريور ا زيرو بلس لا سوم سور تو لي بي انفيريور ا زيرو. و بويسك قلت لكم بان بي سي بي كتساوي هي سي ناقص بي، دونك فاش ندير نعوض هنايا هادي بناقص بي، دونك بحال ندير واحد شونجمون دو فاريابل غير باش نرد هادي بوزيتيف. دونك الا سيبوزيت بان بي كتساوي ناقص واحد كا، ما نديروش كا، نديرو ناقص بوتي تي كا بحال هكا. لا هذا باين نديرو بي ناقص. دونك شنو تجيني هنا؟ تجيني سي بي بوزيتيف سي بي كما قلنا شحال لقينا واحد ناقص اكسبونسيال اي اس كا ا ياك زائد لا سوم. الا درت هاد الشونجمون دو فاريابل بي ناقص كا، دونك تجيني هنايا ناقص كا تكون انفيريور ا زيرو، دونك كا تكون سوبيريور ا زيرو. سي ديال كا واحد ناقص اكسبونسيال. دونك انا باش ما خلطتكمش سميو هذا كيلون، هكا كيلون، هذا كيو. دونك اكسبونسيال ناقص اي زائد اي اس ماشي اس فين هو اي اس كا التي هنا اعتبرت قلنا خدينا انا تختني عتاني فين عندي كيو اس بي، عندي بي نورمالمون فين هي؟ عندي بي اي بي كا عندي اي بي كا هنا راه غلط، عندي اي بي كا هادي راها اي بي. وهنايا شنو قلنا؟ نعوض بي
بناقص كيو، دونك غتجيني واحد ناقص كيو هنايا، ناقص يو كي كا ا. متفقين معايا فهاد؟ دونك بويسك هادو كنعرفو بان لانتيغرال هادو راهم دي فاريابل، هاد كيو هاد بي راهم دي فاريابل، يعني يمكن نشوازيهم لي ميم فاريابل، حيت هادي اون سوم. لانتيغرال فاش كنقولك لانتيغرال ديال اف دو اكس ديد اكس راه بحال لانتيغرال ديال اف دو ايكغيك ديد ايكغيك. مثلا قلت لك شنو هو لانتيغرال ديال غاسين دو ايكغيك ديد ايكغيك، راه بحال قلت لك شنو هو لانتيغرال ديال غاسين ديد اكس غاسين اكس ديد اكس، مثلا بين 0 و 1 و 0 و 1 تلقاها نفس لانتيغرال. دونك هاد كيو يمكن لي نعاود نشوازيه، هاد كيو نشوازيه هو بي. اوكي دونك باش تفهموا هاد لي ديمونستراسيون، دونك يمكن لي ندير لا سوم سور بي دابا بوزيتيف حيت بجوجهم بوزيتيف. سي بي هنا عندي سي ناقص بي، هادي راه نورمالمون ناقص كيو ولا ناقص بي. كنعرفو بان سي ناقص كيو هي بحال سي بي، دونك هنا يمكن لي نجمعهم، دونك غتجيني واحد زائد واحد اللي هي جوج، ناقص اكسبونونسيال اي بي كا ا، اكسبونونسيال ناقص اكسبونونسيال اي بي كا. دونك هادي هي ناقص اولا ام اوميغا كاري. اوكي دونك كنطيحو في هادي وهادي، كنعرفو بان اكسبونونسيال يمكن لكم تعملوه هنا بواحد الناقص، يبان لكم هذا الكوسينوس هذا وتقسموا عليه جوج تضربوا جوج، دونك تجيكم هادي. دونك هادي هي لا غولاسيون دو ديسبيرسيون ديال اون شين داتوم اللي هي لينيير. دونك هنا غادي نديرو لابروكسيماسيون اللي تقريبا ديما تخدموا بها، هي لانتراكسيون اونتر بروميي فوازان. يعني غادي نسيبوزي بان لي زاتوم الاخرين ما عندهمش شي تاثير بزاف على لاتوم سونطرال ديالك اللي هي لاتوم اس. اوكي دونك يمكن لك تاخذ غير لي بروش فوازان. يعني شنو معنات بروش فوازان؟ نرجعوا للاخر. شنو معنات الا خديتي اس، شنو هما لي بروش فوازان ديال اس؟ شنو غادي يكون هنا؟ تكون هنا اس بلس 1 وهنا تكون اس موان 1. يعني هادو هما لي جوج بي بوسيبل، يا اما بي تكون كتساوي اس بلس 1 واما بي تكون كتساوي اس موان 1. دونك هادي هنا فين عندي لانتراكسيون اللي كتكون مهمه، الاخرين غادي نيغليجيهم. اوكي دونك لا سوم اللي كانت عندنا هنايا، هاد لا سوم سيغ تو لي بي بوزيتيف. دونك هادي دونك انا غادي ناخذ دابا، راني افترضت بانني ضربت على هاد الجهه، دونك راني خدام غير في هاد المجال الفوقاني. يعني شنو هو البروش فوازان اللي عندي الوحيد؟ دونك الا اعتبرت هذا راه اوتوماتيكمون كنعتبر هذا السيمتري ديالو، حيت فاش اختاريت غير بي بوزيتيف راني دخلت في لاصون، راني درت حيت نورمالمون راه كانت عندي في الاول بي ديفيرون دو اس ياك، وانا باغ دي زوبيراسيون ماتيماتيك رديتها بي سوبيريور ا اس. يعني غادي نخدم غير في هاد الجهه. يعني شحال عندي بروش فوازان؟ عندي غير سول بروش فوازان اللي من هاد الجهه هذا، حيت هذا قلت لك هاد الحساب هذا اللي درتو هنايا راه كنعتبروه هنايا، درتو راه كنديرو حتى هنايا. اوكي دونك يمكن لي نعوض بي اس بلس 1 بي فين. دونك فين وصلنا؟ دونك فين وصلنا لهنا. دونك لا غولاسيون 8 اللي هضرنا عليها، دونك هاد لا غولاسيون 8 بي قلنا غادي نعوضوها بواحد. علاش واحد؟ حيت اعتبرت بان اس هي السونتر، اس هي لو سونتر ديالك. يعني هاد اس هذا هو الزيرو ديالك، الا كان الزيرو تكون بي كتساوي واحد. اوكي بي كتساوي واحد. وكما قلت لكم الحاله ديال بي كتساوي ناقص واحد راني ديجا دخلتها في لاصوم. اوكي يمكن لكم تنطلقوا من هذه د لاصوم الاولى قبل من لهنا وتعتبروها. اوكي دونك الا اعتبرتها من لهنا حيت هذه اللي فيها كلش، حتى درت هاد اللعيبه عاد دابا راني خدام غير في لي بوزيتيف، غير اللي في الليمن ديال اس. اوكي دونك الا اعتبرت خدمت غير هنايا، نعتبر بان درت لابروكسيماسيون ديال هاد لابروكسيماسيون ديال لي بروش فوازان اعتبرتها هنايا. شنو غادي ندير؟ دونك انا نعاود نكتبها. دونك الا اعتبرت بان ناقص ام اوميغا كاري كتساوي لا سوم ديال سي بي يو اس بلس بي ناقص يو اس، هنايا ناقص ام اوميغا كاري يو اس. دونك نزيدو هنا واحد اليو اس. دونك الا اعتبرت بان غير لي بروش فوازان ونعتبر بان عندي اون اتوم اس يعني ماشي هي السونتر، شنو هما لي بروش فوازان قلنا ديال هادي؟ يعني عندي جوج ديال لي بروش فوازان، يا اما بي كتساوي اس بلس 1 يا اما بي كتساوي اس موان 1. دونك غادي ندير سي ديال اس بلس 1 يو اس بلس 1 ناقص يو اس زائد سي، هنا راه سي 1 ديال سي 1 زائد سي موان 1 ديال يو اس موان 1 ناقص يو اس. اوكي
هنا دونك عندي بروش فوازان، دونك انا مابقاش نديرو هاد اس، هذا احسن نديرو غير نعتبروه هي السونطرال، يعني لاطوم اس ديالي هي لوريجين ديالي. دونك يمكن لي ندير هاد القضيه هادي. دونك من لهنا انا اعتبرتها من لهنا، دونك الا خدمت على هادي نطيح في نفس الريزولتا، غنطيح في نفس الريزولتا التالي اللي لقاوهم. غير خصني نفهم شنو كاين مورا. دونك من بعد ما عوضت بي بيان سور ب 1، دونك غنطيح بهاد لا غولاسيون هادي. سي 1 كما قلت لكم هي لانتراكسيون ولا الكونستانت غيدور ديال لو روسور، حيت اعتبرت بان بحال اللي عندي واحد لو روسور هو اللي ملصق لي زاتوم. دونك غادي ندير اوميغا كاري هي هادي، واحد ناقص كوسينوس هي سينوس كاري كا الفا سور 2. فاش ندير الاوميغا نطيح في الغاسين، دونك ما غاديش ناخذ لو نيجاتيف حيت كنعرفوا بان لامبولسيون اللي هي اون غروندور اللي هي ديما بوزيتيف راه تقريبا عندها فريكونس، كتشبه الفريكونس. الفرق ما بيناتهم وبين الفريكونس هي ديك دو بي. دونك هذه هي لا غولاسيون دو ديسبيرسيون، يعني لقيت اوميغا اون فونكسيون دو كا. الا بغيت نرسمها دونك في درت الديسان ديالها، كنعرفوا بان السينوس او الكوسينوس شي حاجه كتكون سينوسويدال. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديال لا غولاسيون دو ديسبيرسيون. هادي شنو نكتبو هنا؟ ريبريزونط لا غولاسيون هادي اوميغا كاري اون فونكسيون دو كا، ولا بغيت اوميغا اون فونكسيون دو كا هي هادي. دونك هادي هي اوميغا اون فونكسيون دو كا، وهذه هي لا زون دو بريوين. دونك اغلبيه كنبقى نرسمو لا غولاسيون ديسبيرسيون غير في لا زون دو بريوين، ولي زون الاخرين كيبقاو يتعاودوا بنفس الشكل. اوكي دونك اغلبيه بقى رسمو غير في لا زون دو بريوين. دونك لا فونكسيون اوميغا كا لي بروبريتي ديالها انها بيريوديك دو بيريود دو بي سور ا. il prend toutes les valeurs possibles pour k ما بين ناقص PA ou PA يعني في la zone de Brillouin. Donc ce domaine de la valeur k est confondu avec la première zone de Brillouin de la chaîne linéaire. Donc la بغيتو تلقاو la zone de Brillouin ديال une chaîne linéaire، كنعرفوا بان la zone de Brillouin كي كنديرو نخرجوها مثلا هذا هو لو ريزو ديريكت، هادو هما لي زاتوم عندي مثلا بيناتهم ا باش ندوز للريزو دو برافي شنو قلنا كنديرو لا غولاسيون دو بي سور ا، يعني يوليو لي نو ما يبقاوش اتوم يوليو دي نو. مي شنو هي لا ديستانس ما بين هادي ريزو ريسيبروك، هذا ريزو ريسيبروك وهذا هو الريزو دو برافي، هو اللي حيت هنايا بحال الريزو دو برافي بحال لا شالينيه. دونك فاش ندير الريزو ريسيبروك قلنا كنديرو دو بي سور ا الى عقلتو. وشنو هي لا زون دو بريوان؟ هي النص. دونك من هنا لهنا ما بين هذه لهذه عندي هي دو بي سور ا. لا زون دو بريوان كي كنا ديفينيها هي الميليو ما بين هذا وهذا. دونك الميليو هنا يعني شنو هي من هنا لهنا؟ هي بي سور ا، ومن هنا لهنا هي ناقص بي سور ا. دونك هذه هي لا زون دو بريوان في اون شين لينيير. اوكي avec K max de l'ordre de 10-8 cm à moins 1, la solution هي la solution les discutina ne représente pas une onde mobile mais une onde liée stationnaire. Donc فاش كنهضر على هاد l'onde le choix d'onde اللي اختاريتو راه une onde stationnaire. Pour cette onde, deux atomes voisins vivent en opposition de phase suivant que l'indice S est pair ou impair. Les ondes ne se déplacent ni vers la gauche ni vers la droite. OK. Donc هنايا كما قلت هاد لو شوا هاد لا سوليسيون اللي اختاريت انا اللي هي اون اوند بلان كتريبريزونتي اون اوند اللي كوسينوس بحال الكوسينوس، يعني هي كتفيبري على البوزيسيون ديالها يعني كتطلع وكتهبط. pour cette onde deux atomes vivent en opposition de phase suivant que l'indice S est pair. دونك بحال هكا بحال عندي هاد لا سيتوياسيون هنا راه عندي بحال هاد لا سيتوياسيون، يعني بحال اللي عندك اوند بحال دابا عندي حبل لصقتو فيكسيتو من هنا وفيكسيتو من هنا ودرت له واحد التشويه. مثلا هذا هو الحبل في الاول شديت انا درت له واحد لا فورس هكا، شنو يبقى يدير الحبل؟ يهبط لهكا عاوتاني يطلع للفوق. اوكي دونك بقى يطلع ويهبط. يعني شنو هي الموفمون هنايا؟ الموفمون ديال لي زاتوم يا اما كتطلع تهبط لتحت يا اما كتطلع للفوق، يعني ما عنديش غوش دروات. اوكي دونك هذا حيت اختاريت هذا لو شوا دو سوليسيون. اصلا كنعتبر اون شين داتوم بحال شي حبل، حيت الحبل كنعرفو مكون من دي زاتوم مثلا بحال هكا بيناتهم واحد هذيك الطونسيون ديال الحبل. دونك الا درت واحد التشوه كنعتبرو هنايا اون اوبوزيسيون دو فاز، يعني لي زاتوم ما كيتحركوش كاملين بنفس الاتجاه، يعني وحده الا طلعت اللي قدامها كتهبط
دونك حنا نشوفو لقينا هاد لا سيتياسيون. دابا عندي بحال عندي هاد الحال، ما عنديش هاد الحاله نورمالمون، عندي بحال هاد الحاله. دونك عندي حبل هكا داير بحال هكا، يعني درت واحد التشوه من لهنا ودرت واحد التشوه الفوق. يعني هاد لاطوم اللي هنايا غتبقى تطلع وتهبط، وهادي اللي هنايا هادي تطلع هادي تهبط. يعني كنقول بانهم اون اوبوزيسيون دو فاز. و ça dépend bien sûr de S واش بير ولا امبير. دونك نخليو لا فيتاس دو جروب او نديفينيو لا فيتاس دو جروب. دونك لا فيتاس دو جروب فاش كنلقى اوميغا اون فونكسيون د كا، الديريفي ديالها او المعامل الموجه ديالها اللي هو الديريفي ديال اوميغا بارابور كا هو لا فيتاس ديال الجروب. اون جينيرال الا كنا في 3 ديمونسيون كنخدم بالغراديون، فيجا تكون هي لا غراديون ديال اوميغا كا. هذيك الساعه ندير في بارابور كا اكس كا واي كا زد. دونك انطلاقا من ليكسبرسيون اللي درنا في الاول يمكن لي نلقى بان في جي هي هادي ندير لا غير ديريفي نطيح في هادي، و في جي في لي بور ولا في لي ليميت ديال لا زون دو بريمان كتكون كتساوي 0. دونك لا فيتاس دو جروب ليميت لا ce qui confirme que l'onde n'est pas une onde de propagation mais une onde stationnaire. يعني هذه كتبين لي بان لوند كما قلت لكم راها اون اون ستاسيونير، يعني ما كتحركش، ماشي ما كتحرك، ما عندهاش ان موفمون. حيت لي زون ستاسيونير الا عقلتوا على لي زون ستاسيونير هو هذا المثال ديال الحبل. يعني كما كتشوفوا لاطوم راه كترجع للبوزيسيون ديالها، ماشي كتهرب، ماشي كتبقى غاديه هكا في هذا الاتجاه. هذه كتسمى نوند بروغريسيف، يعني كتكتب على شكل اكسبونونسيال. اما اون ستاسيونير كتكون فيها السينوس ولا الكوسينوس. هادو دي زيكزامبل تيبيك لي زوند اللي هما ستاسيونير. دابا نشوفوهم من بعد، مازال نديسكوتو هادشي معنا. دونك نتلاقاو في فيديو جاي. دونك تشاو تشاو.